سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في القناه. معكم يسرا. رجعت لكم اليوم بنوفل فيديو راح نشارككم منتجات عجبتني ياسر، استفدت منها، حبيت نشاركها معكم كما يقولوا منتجاتي مفضلاتي. فوالا ان شاء الله هي اللي في هاد لا فيديو تستفادوا منها كيف قلت لكم وتعجبكم. قبل ما نبداو حبيت نعتذر منكم على خاطر عندي مده ملي ما بنتش لهنا في اليوتيوب ولا هيكاتك في الانستغرام. كانوا عندي ظروف يعني شويه مشاكل اللي منعتني وحرمتني منكم، فنعتذر منكم يعني اسمحوا لي فيه. وبربي ان شاء الله حتكون هذه اخر مره. ونخليكم ترموا على هذا الفيديو. عفوا، نقول لكم غرو بيزو. كالعادة حبيباتي، الأسامي تاع هاد المنتجات كامل والأسعار راكم تلقاوهم في صندوق الوصف. دونك شو صندوق الوصف؟ هي لا باغ انفورماسيون تلقاوها. جوست احكموا رصوا على عنوان هاد الفيديو دوك يخرج لكم. راني ديما نحط لكم المعلومات التم. نخلي لكم انا رابط الانستغرام تاعي اللي هو يسرا دي زاد لوف او لتحت ديما. دونك البنات اللي حابين ينضموا لي التم. اول منتج اللي بديت لكم به البنات هو هدايا العطر تاع لا مارك نارسيسو رودريغيز. دونك هذا البنات البارفان يهبل يهبل يهبل، انا عجبني. هو نورمالمون كامل تعرفوا، يعني انا صراحه ديما نشوفه في التلفزيون يديروا عليه بيبليسيتي ولا في الانستغرام، سورتو بنات تاع الانستغرام عندهم لي كولور تاعهم الكل. دونك انا عندي هديه كي قريت في التعريف تاعها كاتبين بلي هدايا دونك جور سي ان بارفان، قال لك ان ميستير داتيرونس دونك تاع الاثاره. قال لك شوفوا سي اون رونكونتر دان جاسمين فلور اي دي بوين سونسويل اوتور دان موسك بودري. دونك صح هدايا فيه ريحه المسك، هذا ريحته حلوه وخفيفه يعني ماهيش قويه حاجه. ظهرت لي راح يعجب البنات هكا اللي يجي شويه يجيو شويه سنسيبل من لي بارفان دوك الحلوين ولا لي بارفان قاصحين ياسر. هدايا ريحته شويه ديسكريت هكا، فرانشمون هايل، تحسيه بارفان كلاس. انا عجبني خلا وننصحكم به البنات هدايا. بصح هذا جوغ ما شريتوش، انا ما نقدرش نقول لكم السعر تاعو قداه ولا مين، مي فرانشمون هاد لا كولور تهبل. تاني منتج هي هدية لا جولي دو دوش تاع لا مارك فينوس اللي اسمها بيل دو نوي على اكستري دو كوتون. دونك صراحة البنات هادوما كي خرجوا وقتهم ما يعني ما اتيراونيش. قلت شفت انا لي ريفيو تاع البنات وين قالوا نورمال كيفهم كيف لي جلدوش الاخرين، فقلت وعلاه نشري هدية جاية اغلى من جلدوش تاعهم هذوك تاع 10,000. يعني ما شريتش. حتى واحد الوقت شميت ديودورون تاعهم بيتو شميت غير هادي الاخرين ما بيش خلاه الواه يشبهوا وعجبتني خلاه. هادي حسيتها اون اودور ميكس، يعني تقدر تستخدمها اوسي بيان طفله كطفل، ماهيش ريحه حلوه، ريحه تاع صيف، ريحه الانتعاش. عجبتني خلاه هديه، راني غير نستخدم فيها لي جلدوش الاخرين ما بقيتش خلاها مقيمتهم على جالها. قلت بربي ان شاء الله كي نلقى الاخرين زوز اخرين يا اخي ما خرجوا نورمالمون ثلاثه نجربهم حتى هما. فرانشمون هايله دي. وكاين تانا البنات هادوما لي بون ديبيلاتوار تاعهم. دونك هادوما قالك بور لي جومب اي لو كور. دونك انا كيف عبالكم البنات هادوما انا صراحه كي نشريهم نستخدمهم غير الوجه تاعي، يعني منطقه اللي فوق الشفاه كيما نقولوا حنا المستاشو، هذيك النخله ما بين الحواجب برك. يعني نشري وحده، انا كنت ديما نشري هادوك تاع اوي نشريهم ب45,000 ويحكموا لي تقدر تقولي عام كامل. ما كنتش نستخدمهم لجسمي على خاطر نوعا ما منخرجش ربحها في العفار، على خاطر من جهه سعرهم يعني شويه غالي، وساعات ما يكفيونيش ندير لي جون تاعي كاملين. كنت نستخدمهم غير لوجهي ومنطقه الابطين قليل خلا. لا علينا. كي خرجوا تاع فونوس يعني السعر تاعهم عجبني. في الاول كنت خايفه لا يظهروا مش بيان، مي فينالمون البنات هايلين يهبلوا ينحيوا روعه. هما شوفوا قال لك هادوما راهم للجسم ما قالوش خلاه للوجه، يعني انا نديرهم لوجهي. فعندكم اذا انت البشره تاعك جد حساسه اني نبهتك يعني استخدميهم لجسمك خير. كيف قلت لكم عجبوني. هما فيهم 8 يعني كي تحليهم يوليو 16 ويعطوك معهم هذوك لي دو لانجات اللي كي تنحي بهم تعاودي تستخدمي باهي روحك، باسكو هذا جاي نوعا ما شمع. انا عندي هاد الزوز تاع الالوفيرا على بروف كي شريت لو عجبتني تمتمس شريت الاخرى ما طحتش في هذيك نورمالمون تاع اللوز. سينوني حتى هي شريتها فرانشمون يهبلوا يهبلوا يهبلوا. وننصحكم بهم استخدمتهم لوجهي استخدمتهم تانا لمنطقه الابطين والجسمي عجبوني خلاه. وهادو كي تنحي بهم نوعا ما كي رابحه في لافير باسكو سعرهم مليح اقتصادي في متناول الجميع. كي تقارنيهم بهذوك لي بوند تاع ناغ ولا تاع اوي لي بور موا سي لي ميور. كاين حتى هذوك تاع فيت ملحمي سي ترو شير. دونك هادوما خير البنات وننصحكم بهم راهم توب توب توب. روحوا درك المكياج البنات عوالي بكم تموتوا عليه. دونك كاين الصحه هدايا الماسكارات على مارك روبي روز. دونك هدايا اذا تعرفوا هذيك اليوتيوبرز والانستغراموز نينا
ديما تشكر فيه وديما تقول مليح وصح، يعني كي ديروا في عينها تشوفي حواجبها حيسوا في شوافرها، يعني الله يبارك شوافرها حيسوا في حواجبها. سامحوني. دونك ديما تقول لكم تنصح بهذا، يعني في لاجام في لي جام تاعهم الكل. هذا اللي عاجبها نيميرو 7 جاي هكا واحد الغاز، ساعات يبان روج مي هو غاز البنات ومات. لا علينا كيما تشوفوا لا بروس تاعو جايه هكا شوي معوجه. يهبل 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 يا البنات. انايا شوافري جايين قصار وشوي مخبلين، كي درتهم تمتم يعني بروساهم لي ودار لي هذاك الفوليوم البنات، ومدير لي حتى لا لونغور مالغري هو يوعدك غير بالفوليوم. مي ماسكارا روعه دا لا بروف، راني ديجا شريت واحد اخر مخبياته اون ستوك. هذا انا البنات شريته ب 30,000. عبالي دوك تسقسوني مين في عنابه تلقاوهم عند باربي بيوتي اللي في كوبا، عندهم ستاند حاطين مكياج تاع روبي روز كامل. كاين انا هديه على باليت اللي اسمها بينا كولادا، وش نقول لكم تهبل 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 هديه البنات. فيها 7 من لي فار، كان 4 ايغيزي وثلاثه يعني لا كولور تاعهم بلوتو جايين مات. دونك كيما تشوفوا لي كولور هذوك ايغيزي روعه، يهبلوا يهبلوا يهبلوا. دوك نعت لكم هنا في لي سوات واش تشوفوا هذيك لا بيغمونطاسيون، يعني ما عندك ما راح تقولي فيها. هما البنات اللي فاخ تاعهم صح جايين شويه بودغو. بون لي فار هذوما ايغيزينا ديما ننصحكم ديروهم يعني بصوابعكم كي تجي تابليكيهم باه تجيك لا بيغمونطاسيون قويه خير من هذاك البانسو ابار اذا يعني بليتيه بشويه هذاك فيكساتور. وهذوك لي فارمات صح كيف قلت لكم جايين بودغو مي لا بيغمونطاسيون تاعهم روعه. دونك هايلين. انا هبلت على هاد لا كولور، يعني كيما تشوفي هكا معبيه باللي سوتانت ما تعرفيهاش قد كيف ما. دونك روعه. دونك فرانشمون هاد لاباليت ننصحكم بها، وكما تشوفوها جايه صغيرونه، والسعر تاعها ديال البنات ديتها غير ب50,000. وكاينه تانا هذه اللي اسمها تشيزي. دونك هذه البنات فيها 10 من لي فار. كيما تشوفوا كاين 6 مات وربعة ايغيزي. حتى هذه تهبل، هذه وقيله ديتها ب45,000 ولا 50 نسيت البنات سمحولي. وهذه معبيه باللي كولور يعني بلوتو. كاينه هذه اللي عندي انايا يعني لو تام كيما تشوفوا زعما هكا تاع لي سوريس. كاينه تام تاع الشوكولا، كاين تام واحد اخر نسيت اسمه معبي باللي كولور مكتريتهم ايغيزي. يعني البنات اللي يحبوا يكثروا من لي كولور في المكياج تاعهم، ولا تحوسي على وحيد ايغيزي في دي كولور هكايا شويه اوريجينو، جو بونس راح يعجبوك. يعني عندهم اشكال وانواع، انا ديت غير هذه باسكو نحس هكا تخرج بيان على ستيل تاعي. لا علينا كيف كيف لا بيغمونطاسيون تاعهم روعه. ما عندي ما راح نقول. هادو مثلا لي فاغ تاعهم ايغيزي حسيتهم جايين هكا خفاف جوغ كريمو، ما باش كيف نفهمها لكم. يعني كي تابليكيهم يبانوا تمتم، ما تحقيش ديري ليميت اون باز. دونك توب هادي ننصحكم بها. اخر زوز منتجات البنات هما هادوما تاع لو تان. دونك كاين صح هدايا الفون دو تان تاع لا مارك فيت مي اللي قدام المره حكيت لكم عليه راهو هايل، وننصحكم به اذا وحده عندها البشره دهنيه ولا البشره مختلطه وتحب يكون عندها هذا كان في ناتورال طبيعي، ما تبانيش بلي دايره حاجه كبيره في وجهك. وكاين تانا هدايا اللي قدامه بليتو لا باس بور لو تان تاع لا مارك روبي روز. دونك قلت لكم هذه لا باس بور لو تان تاع روبي روز كيف كيف هايله، حتى هي تعطيك هذاك لي فيمات. يعني كي ديرها في وجهك ما تخليهش يلمع، وتساعدك انه تفيكسي الفون دو تان تاعك. دونك هذه راح توالم البنات اللي عندهم البشره المختلطه والبشره الدهنيه. دي هايله وعندي مده وانا نستخدم فيها ما درتليش الحبوب. دونك ننصحكم بها. وصلنا الى نهايه هذا الفيديو يا البنات، ان شاء الله يكون عجبكم، تكونوا استفدتوا منه، ديتوا فكره على كاش منتج. كالعاده حبيباتي ما تنسوش تخليوا لي تحت ارائكم في التعاليق، اللي عندها اي سؤال تخليه لي دوك نجاوبك عليه. نقول لكم باي باي، تهلاو ياسر في رواحكم، ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.